الله وبركاته. أيها الأحبة الكرام في الله، اليوم موعدنا مع الأمر السابع ألا وهو المتوكلون. استعرضنا المحسنون والمتقون والمقسطون والتوابون والمتطهرون والصابرون، واليوم موعدنا مع المتوكلون. يقول ربنا عز وجل في كتابه العزيز في سورة آل عمران، هي جاءت كلمة المتوكلون مرة واحدة فقط في الآية 159، فإحنا هنقول جزء منها. بسم الله الرحمن الرحيم. فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. إن الله يحب المتوكلين. أنا عاوزك تراجع الكلمة دي شوية كده، هتلاقي الآية دي جميلة قوي. هب أن كل أمانيك لم تتحقق ألا يكفيك هذا الحب؟ إن الله يحب المتوكلين. أخي الحبيب، توكل على الله، يعني فوض أمرك لله عز وجل، كن مطمئن، لا ولن يستطيع أحد أن يغلق بابا فتحه الله عليه. المشكلة أخوانا، المشكلة إن الناس أو المسلمين بيستخدموا التوكل ده، واخد بال حضرتك، في جوارحهم، لا يعلمون تماما أن المكان الأصلي لهذا التوكل هو القلب، من جوه من جوه. احنا قلنا الكلام ده من أول، كل الفيلم بتاع جسمنا ده هو المضغة اللي هو القلب ده. يا اخوانا، التوكل ده قلبي وليس جوارحي. التوكل مكانه القلب. أنا بقولها 3 مرات اهو. يعني بعض الناس بيعتبر مقصد التوكل إنهم لا يعملون. هذه المصيبة بقى، اللي هي التواكل، ودي بقى هنقولها بعد كده بعد شويه. طب انا عاوز اقول لك حاجه، لو انت خدت طريق واخد بال حضرتك، يعني بيقول لك في طريق مثلا كده، من اخذ بالاسباب واعتمد فيها عليها وقال لها استغنى عن الله عز وجل، اوبا، وقع في وادي الشرك. طب ومن لم ياخذ بالاسباب وقع في وادي المعصية. طب البطولة بقى والجدعنة بقى والناس المية مية، أن تأخذ بالأسباب وكأنها كل شيء، وتتوكل على الله وكأنها ليست شيء. يا سلام، شوفوا المزاج، شوفوا البساطة. يعني هتظبطني اظبطك، هتطلع بالعربيه وتبص الزيت والميه والكلام من ده والعجل والحكايه والروايه، وتدعي برضو ركعتين حاجه كده حلوين كده، والكافرون في اول ركعه، وقل والله احد في ركعه تانيه، وتقول يا رب، يا رب السلامه، يا رب التوكل، يا رب الحفظ، يا رب ان احنا نوصل بألف سلامه، واخد بال حضرتك، ونوفق في المشوار الحلو ده. اهو ده يبقى انت خدت بكل الاسباب، ظبطت العربيه ودعيت رب الارباب، واخد بال حضرتك. يبقى انت كده عملت ما بين ميكسينج، ماشي، ما بين حضرتك يعني ربنا سبحانه وتعالى اخذ الاسباب ودعوة رب الارباب. ولا خد بال حضرتك، الذي بقى لا يتبع الدعاء بالاخذ الاسباب، تعال اقول لك بقى تعال اقول لك. سيدنا عمر لقى راجل كده، اعرابي معاه، لا مؤاخذه، جمل جربان اجرب، فقال له ايه ده، انت سابه ازاي كده؟ قال له انا بدعي له يا سيدنا عمر يا بن عمرين، بل يا رب اشفي. قال له نعم، روح يا عم طهر، طهر جملك ده بالقطران وعالجه. يا اخي انت اتق الله. طب تعالى الراجل التاني، سيدنا عمر ماشي لقى الناس في الحج قاعدين يتكففوا الناس كده، والنبي الديني ومش عارف ايه وبتاع، واخد بالك، بتعملوا ايه؟ قال لهم احنا متوكلون. قال لهم بقول لكم ايه، انتوا عارفين التوكل ده ايه؟ التوكل ده يعني ان انت ترمي البذرة في الارض، ثم تنتظر فضل الله عز وجل وتتوكل عليه ليخرج لها منها الزرع. اسأل الفلاحين، واخد بال حضرتك، ادي التوكل.
طب تعالى بقى سيدك وسيدي وسيدنا الخلق كلهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، خير الله على الله عز وجل، خير عباد الله عز وجل عند الله عز وجل، يوم ما هاجر وطالع متخفي وتعبان وحالته صعبة، تعالى جاب نقطين كبرهم وسمنهم عند ابو بكر وخفاهم واخد بالك، وطلع يا معلم راح عامل ازاي؟ دور على واحد دليل خبرة، مش مع انه ايه خبرة ماشي، مش عنده موالاة للاسلام، لا ده هو كان مشرك واخد بالك، بس ايه خبرة غلب فيه الخبرة عن الموالاة. يبقى جاب جمالين حضر، نمرة 2 اخفاهم عند سيدنا ابو بكر، نمرة 3 اتخذ الصديق اللي هو سيدنا ابو بكر واخد بالك، نمرة يقول لك الصديق قبل الرفيق، الرفيق قبل الطريق، وبعدين نمرة 4 راح جايب الدليل ومشرك بس عنده خبرة. طب نمرة 5 يا معلم عمل ايه؟ طلع طريق ساحلي مموه ما حدش يعرفه واخد بالك، طريق المدينة مكة مكة مدينة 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 ريال 10 ريال مرحبا، كلها ايه؟ كلها معروفة. لا ده طلع طريق ساحلي محدش يعرفه خالص واخد بالك حضرتك، واللي رأس السعودية وجدة والساحل وهيصة يعني واخد بالك. عمل ايه بعد كده؟ لقى المشركين فوق دماغه 50 واحد. هو عمل ايه سيدنا النبي؟ لم يترك ثغرة الا وغطاها ماشي، اخذ بكل الاسباب، لكن ايه؟ قلب المؤمن الحق، المؤمن الصادق، المؤمن موصول بالله عز وجل واخد بال حضرتك، لقى المشركين فوق باله فوق دماغه. سيدنا ابو بكر قال له لو نظر احدهم تحت قدميه لو جنى، قال له ما ظنك باثنين الله ثالثهما، يعلم ان الله عز وجل سينصره. ليه؟ لان خد بالاسباب كلها واخد بالك، وخلاص انا جت لك يا رب. في غزوه بدر قال له يا رب ان تهلك هذه العصابه ان تهلك المسلمين كلهم، هوب راح منزلوا الملائكه. غزوه حنين العمليه قفلت قلنا كان اتكلمنا عليها، هوب راح منزلوا الملائكه واخد بال حضرتك. فلو نظر احدهم قلنا لتحت لايه لوجدنا واخد بالك، قال له ما ظنك اثنين الله ثالثهما، اثبت يا ابي بكر وربنا سبحانه وتعالى كرمه. يبقى هنا التوكل كان من الله عز وجل، كان بقمته وقوته وبحذافيره، وعد النقط اللي قلتها لك، التجهيز والترتيب، وبعد كده خلاص اللي يحصل المصيبه تحصل انا مالي واخد بال حضرتك. يبقى التوكل اهم حاجه بمفهومه الساذج، لو احنا خدناه هنهلك. لكن تعالى بقى ايه اظبطني بقى تاني، توكل واخد بال حضرتك بالقلب واخد بالك وجوارح واخد بال حضرتك، يبقى احنا ايه هنظبط نفسنا كويس. لكن لو عكسنا الموضوع ايه اللي هيحصل؟ بقول لك يعني اذا ايه، يعني احنا بنقول ان التوكل واخد بالك محله القلب والجوارح محلها الاخذ بالاسباب. طب اذا بقى انقلب التوكل الى الجوارح، هي دي الطمه الكبرى، خلاص الموضوع باظ واخد بالك، يعني ده الموضوع انتهى تماما، وده اللي بوظ المسلمين وبوظ الدنيا كلها واخد بال حضرتك، وعشان هم ما فهموش التوكل صح، ما وعوش يعني ايه التوكل والتواكل ويعني التوكل واليقين، ويعني التوكل واخذ الاسباب واخد بال حضرتك. يعني الله عز وجل يحب المتوكلون واخد بالك. في قصه كده برضو جميله كده زي القصص دي، بيقول لك ايه، في مره 2 صيادين ماشيين على حته كده جنب نهر وجنبه مصرف، يعني المصرف ده بيبقى جزء من النهر يعني او بيصب فيه، وفي طريق كده قناه، فقال لك يا هوب ده انا شايف فيه سمك كتير حلو قوي، انا اروح اجيب الشبكه وجري. فالمهم 2 صيادين راحوا جابوا الشبكه، ال3 سمكات سمعوا، في 3 سمكات سمعوا الايه كلام الصيادين ده. فاول واحده معلمه خدت بعضها وراحت هوب من القناه اللي ما بين النهر والآنة دي او النهر والمصرف، راحت واخده بعضها وماشيه. ليه؟ عاقله. هي دي العاقله اللي هي ايه، اللي هي تخطط للامور قبل وقوع المصيبه. طب التانية بقى قالت لك بص بقى اما يجي الصياد يا عم يمكن يتاخر، ادينا العب شويه واكل شويه واخد بال حضرتك. جات بقى اتاخر شويه الصياد، لقيته جاي من بعيد، قالت لك ده بقى عدي بقى في في القناه، لكن الصياد كان فالح راح قافل الايه المجرى اللي ما بين النهر وبين المصرف.
قالت لك طب انا اعمل ايه؟ اعمل ميته. اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت، واخد بال حضرتك؟ فبحيث لما يجي الصياد واروح مطلع نفسي على وش الميه، هيجي الصياد هيروح واخدني بايده، مش هياخدني بالسناره. اروح انا ايه، اول ما يحطني على الارض اروح نطه جامب كده، اروح واقعه في النار، مش هيعرف يمسكني. عملت فعلا كده، بس دي كانت ايه يعني، عندها نص ذكاء، واخد بال حضرتك؟ علشان العاقل برضو لا ايه يعني يقنط من منافع الايه، الرأي، واخد بال حضرتك؟ يعني عاقبة الأمر برضو عاقبة تفريط في إن هي ما مشيتش زي الأولانية، كان برضو ممكن تروح في 60 دقيقة، بس نجت سنة يعني، بس بيقولوا إيه على آخر لحظة. تعالى بقى التالتة الغبية بقى، واخد بال حضرتك؟ السمكة التالتة بقى اللي ما بتفهمش دي، واخد بال حضرتك؟ العاجزة دي قالت لك يا عم بلا قلب الدماغ بقى، فضلت تطلع وتنزل وتلعب، هوب راح جاي الصياد رمى الشبكة والسنارة بتاعته، فلم تزل في إقبالها وإدبارها حتى إيه اصطادها الصياد، واخد بال حضرتك؟ فدي حضرتك يعني ما احتطتش للإيه، للقواعد زي ما بيقولوا اللعبة، واخد بال حضرتك؟ لكن الذي يحتاط للوقوع، واخد بالك، هو ده الذكي، واخد بال حضرتك؟ القوي اللي هو ايه، اللي بيفعل، واللي يعني اللي هو يعني بيفكر شويه ويتاخر، ساعات بينجو ساعات لا. لكن المصيبه ان اللي هو ايه، بيقع فوق دماغه الايه، الغبا، واخد بال حضرتك؟ يا تتوكل يا ما تتوكلش، يا تعصي يا تشرك. البطوله، راجع نفسك تاني، البطولة يا معلم، البطولة انك ايه، انك تأخذ بالاسباب وكأنها كل شيء، وتتوكل على الله وكأنها ليست بشيء. انا عاوز اقول يا اخوانا ان احنا يعني في زمن لازم ان احنا نكون يعني مسرعين فيه للتوكل بتاع ربنا، وحريصين فيه على التوكل بتاع ربنا. الآيات كثيرة، وتوكل على العزيز الرحيم، وتوكل على الحي الذي لا يموت، الذين صبروا وعلى ربهم، الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون، رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. الرسول صلى الله عليه وسلم يا إخوانا يعني يعلمنا دعاء جميل جدا، واخد بال حضرتك؟ ما على الأرض أحد يقول لا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر، إلا كفرت عنه خطاياه ولو كانت مثل زبد البحر. والرسول صلى الله عليه وسلم يقول لك يعني أي واحد يخرج من بيته يقول بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، هديت، يقال له هديت وكفيت ووقيت وتنحى عنه الشيطان، صلى الله عليه وسلم. والحديث المشهور جدا بتاع التوكل، قال صلى الله عليه وسلم سيدنا عمر لو أنكم كنتم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. يا اخوانا التوكل أول خطوة نحو النجاح. التوكل يا اخوانا على الله طريقك إلى السعادة. كان الراجل ابراهيم الفقي ده يعني انا كنت بحبه جدا بصراحه، وكان كلامه يعتبر جميل، يعني يقول لك خذ بكل الاسباب وتوكل على الله، وضع افكارك بالفعل، ولو وقعت قف مره اخرى حتى تحقق هدفك. يعني التوكل على الله، انا عاوز اقول كلمه كده، يعني في عيل يقول لك انا ما نجحتش السنه دي اصلا انا مع اني كنت بذاكر واخد بالك حاجه، بس ده قدر الله، قدر الله يا اخوي، قدر الله ايه؟ عمر ما انت تذاكر وما تنجحش،
واخد بالك، دور كده، واخد بالك حاجه. قدر الله لا، قدر الله ده معلم لما انت والعياذ بالله تكون مذاكر وعمل نفسك وكل حاجه، ويجي لك بقى مثلا مرض قبل الامتحان، يبقى ده قدر الله مش فعل وحسبي الله الوكيل. لكن انت بقى تلعب طول السنه وتيجي في الاخر تقول لي والنبي اصل الامتحان جه صعب، واخد بالك حاجه. طب سيدنا الامام ابن تيميه كان ليه كلمه جميله قوي رحمه الله عليه، يقول لك الاستعانه بالله والتوكل عليه واللجوء اليه والدعاء له هي التي تقوي العبد وتيسر عليه اموره. ولهذا قال بعض السلف: من سره ان يكون اقوى الناس فليتوكل على الله عز وجل. برضو سيدنا يعني ابن القيم قال كلمة جميلة: طوبى لمن أقبل على الله عز وجل فإن الله يقبل عليه. وإن يعني طوبى لمن أقبل على الله عز وجل فإن الله عز وجل يقبل عليه برضو، زي إذا جاءني يمشي جئته هرولا. وإن الله سبحانه وتعالى إذا أقبل على عبد استنارت جبهاته وأشرقت ساحاته وتنورت ظلماته. يا اخوانا انا عاوز اقول يعني روشته صغيره كده لامور النجاح. يعني ان انت بتحدد هدفك، ان انت بتجعل هدفك يعني يمكن قياسه على المقياس المادي الاول. بتكتب اهدافك في ورقه، خد بالك حلوه قوي بموضوع تكتب اهدافك في ورقه. وحين الوصول للهدف قم بشطبه من القائمه واكتب كل شيء يمكنه مساعدتك وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. قيل الأعرابي: لقد أصبح رغيف الخبز بدينار، بالك دينار في الكويت ب60 جنيه، صباح الفل. فأجاب: والله ما همني ذلك، ولو أصبحت حبة القمح بدينار. أنا أعبد الله كما أمرني وهو يرزقني كما وعدني. هكذا يكون اليقين والتوكل على الله عز وجل. فضلت نقطة بس صغيرة، هي الفرق بين التوكل والتواكل. يعني اعقلها وتوكل، واخد بال حضرتك، مش تواكل. فبيقول لك ايه: من اتكل على الله في امر معيشته وسعى لذلك كفاه امرها، ومن اتكل على ذكائه يعني يقول لك ده احنا اذكياء، ده احنا مش عارف ايه، ده احنا مقطع سمكه ودله، ده احنا اللي دهنا الجاموسه مونوكير والكلام الهوادوك والكلام الفارغ ده. ومن اتكل على ذكائه ووسائله هيحصل له ايه؟ يعني شاف همه وارهقته همومه. ومن تواكل عن السعي لها اذلته مطالبها. طب تعالى بقى دور لي على السعيد. مين بقى السعيد يا معلم بقى؟ مين يا حبيبي بقى؟ من سعى وتوكل على الله. والشقي من سعى واغتر بنفسه. أما الذليل من ترك السعي تواكلا وكسلا. يعني فرق صغير قوي قوي في الآخر ما بين التوكل والتواكل. التوكل أن تمتلئ ثقة في ربك وأنت تؤدي ما أمرك به من التكاليف. أما التواكل أن تمتلئ كسلا وأنت تنتظر أن يؤديها عوضا عنك غيرك. أيها الأحبة الكرام الفضلاء، معلش احنا طولنا عليك شوية، لكن عن سعيد بن جبير رحمه الله قال: اللهم إني أسألك صدق التوكل عليك وحسن الظن بك. يعني ودعاء كده برضو جميل: اللهم إني توكلت عليك وفوضت أمري إليك وأنا أعلم يا الله أن بيدك كل شيء وأنت تقول للشيء كن فيكون. فرج همي ويسر أمري واكشف غمي. يا الله، أنا عاوز أقول إن يعني في شعر كده جميل: توكل على الرحمن في كل حاجة ولا تؤثرن العجز يوما على الطلب. ألم تر أن الله قال لمريم إليك فهز الجذع يساقط الرطب ولو شاء أن تجنيه من غير هزها جنته ولكن كل شيء له سبب. إخوانا، فالبس مع الإصباح ثوب توكل واجعله في سعي الحياة دليلا. فاز الذي اتخذ الكريم وكيله
وكفى برب العالمين وكيلا. اللهم إنا توكلنا عليك، اللهم اجعل عملنا هذا صالحا ولوجهك خالصا، ولا تنسوا تفعيل الجرس وعمل سبسكرايب وعمل لايك ليصل كل جديد. ربنا يجعله في ميزان حسناتنا حسناتكم، تغفروا لنا أي خطأ أو نسيان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وتقبل الله منا ومنكم، وإن شاء الله بالعالمين إذا سلسلة جديدة إذا أحيانا الموتى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.